يا الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم شباب؟ ان شاء الله زينين. رجعنا وياكم في فيديو جديد وحلقة جديدة. شباب لا تنسونا باللايك والاشتراك وتعليقكم الحلو، والله يسوي لنا حافز ننشركم اكثر واكثر ان شاء الله. طبعا جبنا طيور جدد تقريبا، هن صار هن هيجي 4 ايام، هيجي 4 ايام هنا، بس انا هاي على مود التصوير حطيتهم بالكرتونة. وهذا فرخاتنا كلهن ما شاء الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. خروكم وياهم. نفتح الباب. اول واحد، بسم الله الرحمن الرحيم. هاي الطيرة طيرة تارة، بس هي حريمات بيها طخة. طيرة هاي. هاي وياها ما شاء الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. بزرق هاي، يعني مواصفات تخبل. اطلع لكم هذا شوف بالله شو يطلع عنا. وهاي شنو هاي؟ فنكم اللي عرفتوها. هاي الطيرة شباب، هاي الطيرة تارة، شوفوها. هسه حتقولون شلون تارة هاي؟ يعني سودة هاي، مو هاي هزازة وذيلها يعني مرفوع، كسرة ورعشة، كعكلة هي. ها طبعا هو جابوا لي اياها هدية، بس اني اعطاني اياها. شوفوا تارة هاي شباب، هاي يقول تلعب لعب مو طبيعي. جبتها مهلوسة وانا فحلها. هذا فحلها الباذنجاني، عندكم شعدل. هذا شباب فحلها. هذا همات هدية، هذا يطير يعني يمنه بالولاية. النسات عندنا جابوا لي اياها هدية. هسه حروكم بناتن. شوف هاي الطيرة شلون، هاي تارة، بس اهل الخبرة يعرفونها. شوفوا بناتن ذني، ذنوا وياهن بناتن. طبعا حطيتها هنا. شوفوا هذا باذنجاني تقريبا اسود، وهذا يعني بخط باذنجاني يعني هنت شوية. هذن بناتن. صح تقولون ابن تور ذني طلعت انا طلعتها لان بعد ما زقنا والطيرة راحت. هذن مو من غيرت مكانهن، ذني بعد ما يزقن حاطتهن جوا ذني، يعني ذني اصليات شباب. طلع هذا جت هاي الزاجة استوهجت. طبعا هاي بدون فحل، خاف عليها تنهزم. هاي الفحل التار شلون مطارد ما شاء الله. هي هماتها مطارد واطير تتبيض. شلون شوف ما شاء الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. ها شباب بس طلعنا لكم هذين الطيور مال نطيرهن لكم. هذا النش شوي اعطيتهن اكل. هسه حسلون ذا النش التور منين جبتين؟ من هذا اللي صوت عنده مقطع ابو حسين، تحياتنا طبعا له. هذا التور جبتهن من عنده، اعطوها اياها هدية، بس قال خليهن يعني عندك انت، يعني اخذهن الك. ان شاء الله احنا ما نقصرون، يعني نطلع عندنا فرخات حلوات. هسه هذني خلنا نعطيهن اكل مال النشن نطيرهن. والله نطلع لكم هذا النيش. طبعا انا هاملهن شباب، والله وكلكم لا قاعد اطيرهن ولا هاي فراغه ما عندهن. شوف شلونهن منتهيات. خليني احطن. هذا خطية، هذا الفحل راح طيرته، بس هو يزق هذا من الفرخات. طيرته شو طلعتها قبل يومين. تدرون بيا من اطلعهن قبلهن يطيرن. شو طارت بعد ما ردت، هي بالشرجية ما راحت عندي طيرته. تذكرون انتم من انهزمت هاي المذل الازرق،
من انهزمت اجت من هنا. بس خلنا نطلع هذن نفتح لهن. وقفوا شباب، خلنا نحط ذني بالخانة خاف يطفرن. خلنا نفتح شباب الباب ونطلع الفرخات. خطية الفرخات انا حابسها. شوف الفرخات خطية ظالمها كلش انا هاي الفرخات. اصعد على يدي. هذا الحني طبعا والله يوم الصبح انا شبعتهم بس هسه اليد جوعانات ما قاعدة. عندكم هذا المطاردات بلكت هاي طارت بيض حتى شبعانات. بس زين الفرخات ليش ما شبعانات ما جايز. ويحة ما دخانة حتى اختنقت. طبعا هذا عندكم هذا اخاف انام من عنده هذا الفحل الاحمر. قام يطير هو مرات من يشوف طيور حمر طايرات مثل يقوم. انا ادى زوجي على هاي الطيرة الزاج لوينها. هاي الطيرة الزاج لوقتيه يعني هي في حالها طلع ثاني. وهاي الطيرة جبتها هاي الطيرة الازرق. بعدكم هذني وين عندكم هذا الاحمر الفرخ ثقلته شويه يعني قصيت من ريشاتين لان والله شات شباب يرحن الطيور يرحن حركات من اطلع هنا يقومن طارن قبل كم يوم طار هو هذا وبعد وين وطار هذا هم ما ثقلته. خلينا على ما يخلفن وافتح انا تدللون. انا الله شاهد يرحن وحريمات هذا تعب. طبعا انا قاعد اشبحن على مود الفرخات خطية. هذا طيارة والفحل الفار ثقلت انا. يقدر هو يطير بس هو يعني ثقلته والله ما يشيل روحه يعني يبعد. انا بركز هاي طارد هذا فحلها مثل هاي هسه هاي تبيض لا مقماط. شوفوا هذا الاحمر وكحات الله شاش. شوف انا ثقلته والله ما يطير يشيل روحه راسا. ويوم ما ادري شحد ما حد مطير حمر كانوا يعالقه هنا. عندكم هذا انا حاطته هنا بالخانه لان اخاف عليهن يطفرن. فهذيل وهذا التور هنا لامات يعني هناك قاعدات يلمن. وعندكم هاي الطيارة بيضت هاي بيضتها. وشلون الفرخات هذا فحل هاي الطيرة وهذا فحل الاشعل. لان خطية الفرخات انا شباب ظالمهن. انه لازم اقل شي باليوم يطلعن من الصبح للظهر. انا ما جاي يطلعن بس 5 دقائق 10 دقائق اكثر شي. هذا النشر قاعد يزاققن. هذا عندكم هذا الحني خلف وانا بعدنا ما مطير فصعد على يدي. هسه شباب خلنا ننزل لجوا ونصور لكم الدايات الحمر ونرجع وياكم. حبايب قلبي قبل لا ننزل لجا هذا جاي يروح من عندي بالشرجية مع ذاك المقطع تذكرونه من كانت هوية كلش قوية. جاي يروح من عندي يعني تقريبا نص ساعة هو ما هو. بس انا مطلع له طول كل ساعة طايرهن وانزلهن. القوة يلا جان ما ادري اخذني الواهس طلعت النضوش وذن رأسا قامن. هذاك الشامل يقدر يطير. هذا الشامل يكمل يقدر يطير بس انا ما مطيره. الله شاهد انا اخاف من عندهم. وذول منكم شلون بعد ما يطون الطير يقول ما ادري شنو. شوف هذا قبل على يدي. خلنا ناخذ له صورة. يلا حبايب قلبي خلنا ننزل لجو. نزلنا وياكم لجو شباب حبايب قلبي. نصور لكم الدايات الحمر. شوف هسه عندكم هذول مطاردات. وعندكم هاي الطيارة بيضت. هذا فحلها الاسمر. عندكم هذول هنا هذا الفحل بدرنقي. وهاي الطيارة الجوزية همات مطارد وراها. بعد
عندكم هذا الاصفر بنهل، وهنشوف وين راح اصلا. هذا الثاني تعبان شباب يموت، شلون منتهي حتى ما جاي يزقن، ما اعتقد يطاول اليوم، يموت منتهي كلش. ما ادري ليش كم طوردات. شوفوا يركض وراها. هسه انا غدا قاعد اغديني على اشبحن بالاكل، ليش ما ادري. عندكم هذا بيضت، هذا الفحلها وهذا الفحل وهاي الطيرة بيضت البدرنقية، بيضة واحدة ان شاء الله اليوم ذب البيضة الثانية. هذا مطاردات الطيرة والفحل. هسه خلنا نحط هذين الفرخات الجواز هنا ونصعدن وياكم لفوق. ابقوا ويانا حبايب قلبي. هذين شباب حطيناهن بالسلة، هسه راح نصعدهن. ناخذ اللقطة. هاي الصورة حلوة. رجعنا معكم حبايب قلبي. هذين صعدناهن وهذين الطيور. شباب صدق اقول لكم شغله، ليش من اول ما اطلع لي طيور، من اول ما اطلعهن اطيرهن، كل واحد يروح بصفحه يشردن، ظل ربع ساعه يلا يجين، كل واحد يروح بصفحه. يعني هن ذن قاعد يروحن عند الطيور، عند هاي الزوجه تروح وحدها، وعند ذاك الفحل، هذا طبعا طلع فحل، اما تروح وحده، كل من وحده يطير. ما ادري ليش يعني هاي الشغله قاعد تصير عندي. ان شاء الله شباب نونسكم، ان شاء الله نقدر عليه نسوي. ها طبعا ما يخاف من عندي، شلون خوش شلون هذا الفحل، خاف تقول مو فحل، فحل مطارد والله. ما ادري هي امه ما ادري ازوج عليها. يلا حبايب قلبي، منا واحتن المقطع لا تنسون الاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس. والله نستمر وياكم حبايب قلبي، في امان الله.